دلغف، هاي العزايم الزينة. الف عافية الف عافية. اخ يا ابوي يا بطني. هاولك شبيك تتلوى؟ آه. كأنك صل مفقوسة عينه. بويا شماكل بالعزيمة؟ بويا بطني ظنته هورشت يا ابويا، سكاكين دشكني يا ولك أبويا. شماكل خروع؟ يا ابويا بطني. ولك شمزغني بخروع؟ قوم بويا لما قوم قوم بالعزيمة. تطقش الرمان. بويا يا رمان على 6 عاقول شربت سحلب لا فاد يا ابويا، ارد اموت بطني يا ابويا. ولك تسالفتك ميتة داتشة دوم. أبويا. مشينا ناخذك للسيد، مشينا قوم. يلا ابويا مشتري. قوم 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 يا الله قوم قوم. طيني ايدك ابويا، طيني ايدك ما اقدر. يلا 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 يلا. يا ولك ابويا سالفتك داتشة يا دوم. ابويا نلبس قندرتي. جينا للسيد هذه. يا ابويا وين ما اخذني يا ابويا؟ اصبر. يا ابويا وين صار السيد بالحبشه بالروم؟ شجاك هذه اجينا اخرب بيتي ابويا يا بطني أبوي. اريد اموت. صدق شعبت يا ابويا، مت عيني مت عيني عليك يا ابويا. ويصبر وصلنا. ها خير، ايش بيه علوان اليوم؟ والله علوان كان بعزيمة وما ادري ايش ماكل. شماكل هن سمكات وطماطات وبتيته وبصل ودجاج وسمك. عمي ماكل لك اي حمل كامل هذا. عمي كان شو نسوي؟ انا قلت اخذه للسيد. عمي يا سيد اخذت دكتور مختص هذا خلينا عمي نشوف إيش بخت بيه. السادة لا يشورون بيك. عمي كم دوم انت مظلم بهاي السوالف؟ سيد عويد يضحك عليك، كم دوم انت مظلم بهاي السوالف هاي؟ اقول لك هاي الناس والله تعبانة، اقول له بطنه يقول له غالون. طب طب يا ابوي طب للسيد. احنا بختك عسى الله سيد، وبختها لا يطيبك. احنا بختك سيد طيب بطني. طب يا طب طب. ابويا شوف قندرة السيد والله حلوة. بوسه ابويا بوسه بها البركة. خير يا ستار، ايش بيه الوليد اليوم؟ سيدنا سيد داخلين داخل على عليك. بختك نحن ظل. سيدنا. أها. بطني سيد بطني. سريع. بطني يشفيك الشر سيد بطني. يا ستار يا الله، ايش بيه هذا وليدك؟ والله يا سيد بعد ما اعرف، انا جبت لك وتعرف. اي صار بطل 13، بطل 9، بطل 17. هاي راح اكتب لك حرز بماي الورد. سيد هاي دول وعدة صباين. لا دواء هذا علاج. راح اكتب لك حرز بماي الورد وتنقعه وتشربه 3 مرات باليوم من عده، ومن يخلص البطل ماكو تجيب لي اياه قبل الاكل ورا الاكل. ان شاء الله. قبل الاكل الشربه. وراح اكتب لك هم الحرز بقلم مال وحده مطلقه، قلم كحل مال وحده مطلقه، هذا للعزاز بس اكتبه. تسلم سيد. الله يطول عمرك سيد. سيد بس وان شاء الله الشفاء. شلون سيد هذا البطل مشبوه؟ كم ولك طاح حظك، ولك هذا بطل السيد فخر لك. اخذه روح وافتر بيه بالولايه. على راس السيد، على راس. وهاي جروه من قاع السيد همه من سيد مراد؟ هاي بختها نعم. من الكوسر. اي هاي البخت هذا. هاي شوية ترابات من قاع السيد. الله عندك سيد. كثر سيد. ومو تنسى 3 مرات باليوم، ومن يخلص تجيني. اي حياتك راح يخلص هذا. ايش قد حسابك سيدنا؟ لا استغفر الله انا ما اخذ، بس ايش قد تطون ذولا انعم الله. هم يا هم شو بس انا وياك وابوي. عم الجن الاخيار اللي راح يطيبونك هم ادفع لهم ذولا. الجن؟ اي وبيكم ما داريهم حتى يطيبونك. ادفع ابوي ادفع المصاري بيها الجن، ادفع ادفع. ايه هي هاي الفالح بيها، ادفع ابوي ادفع. سيد 5000 كافي؟ 5000؟ ايه. اوقف خلنا ناخذ اشاورهم، خلنا ناخذ رايهم. لا عم ما يرضون الا ب 25، 5000 شايات ما تكفي لهم. عم فدوى احكي لنا مرويت ما مستلمين. ما يرضون. ما عندنا لا راتب لا واحد يعيننا. عم تعطينا 24 و1000 واقع لك. يلا تدلل سيد تدلل. نعم الله. سيد. يلا قوم ابويا مشينا. الله الخير. هي هاي من وراها. مشافى ان شاء الله، مشافى مشافى. الله يطول عمرك سيد. مشافى. يا ابويا تعال يا ابويا بطني يا ابويا. يا ابويا شو اسوي لك؟ اخذت لك الخمس ساده وما فادر، حتى حجامة سويت لك. يا للدار. حيا الله. السلام عليكم. هلا اخوي حمزة حياك الله. شلون صار؟ استريح والله بعد هذا. يا اخي من البداية قلت لك اخذ الدكتور اخصائي، مو احسن لك من هاي المصاريف والخسائر هاي كلها علي؟ اي والله هاي هل ما صار زين؟ اخذ من البداية الدكتور اخصائي. والله يا اخي على قولتك راح اودي الدكتور اخصائي. اي احسن لك؟ اي والله. يلا والله الدكتور. اي ابوي هسه ناخذك للدكتور. كافي، لا تحكي لا تحكي يابا. هذا ابنك متروسه بطنه ورق، صاير عبارة عن شارع المتنبي. شلون دكتور؟ وين اوديه؟ هذا انا اقول لك يفيدك بشغله واحده، اخذه اكتب افتح بيه مكتبه مال القرطاسيه. انا اخوك راح الولد. Prepara.